خليك سامحني، مشان الله سامحني. ماشي رح سامحك، بس بشرط بدك تحكي لي شو عم تعملي هون. عمو انا اليوم كنت نايمة. ايه. قام شفت بمنامي امي عم تقلي عطشانة عطشانة يا بنتي. قام انا اجيت مشان اشرب لها مي، بس ما عندي مي. شفت مي عندك قام سرقتها وجيت شربتها لامي. سامحني عمو. ايه سامحني عمو. هيك ماما بتكون شربت مي ولا لا؟ ايه عمو، ماما شربت مي. عمو مشان الله سامحني، مشان تكون ماما شربت مي بالحلال مو بالحرام. سامحني يا عمو سامحني. والله مسامحك يا بنتي، مسامحك دنيا واخره. عمو انا كان ما بدي اسرق، بس ما معي مصاري اشتري مي لانه انا بنت يتيمة. طيب حبيبتي انت وين عايشه؟ مين مسؤول عنك؟ مين متكفل فيكي؟ بيت جدك يعني؟ لا كلهم كبوني من بعد ما ماتوا ماما وبابا، حطوني بدار الايتام. شو؟ دار الايتام؟ والله قطعتي قلبي يا بنتي. عمو بدي اسالك، هلا ماما عم تشوفنا وعم تسمعنا هلا؟ ايه عمو عم تسمعك وتشوفك كمان ان شاء الله. طب انا اشتقت لها والله، تعبت. كل الاولاد عندهم امهات بس انا ما عندي. امهاتهم بياخذوهم على المدرسة وبرجعوهم. لا تبكي يا بنتي لا تبكي. عمو والله اشتقت لماما واشتقت لبابا كمان. طولي بالك حبيبتي، طولي بالك، لا تزعلي. شوفي شو رايك انا اعمل لك كل شيء انت بتحبيه مثل هالاولاد. انت عم تقولي ان الاولاد عندهم اب وام وعم يعملوا لهم ويساووا لهم، صح؟ صح. طب شو رايك اذا انا عملت لك الشغلات بدل امك وابوكي؟ بعمل لك كل شيء بدك اياه، يعني باخذك على المدرسة وبعطيكي خرجيات، بشتري لك لبس المدرسة، شو ما بدك بعمل لك. عن جد؟ بس انا ما معي مصاري. يا بنتي انا ما طلبت منك مصاري، انا في معي مصاري كثير، بعمل لك كل شيء بدك اياه، بصير مثل ابوكي، بصير مثل امك.